السلام عليكم. اذا لا سويت ديال هذا لو كا اللي خدامين فيها ديال ليكزامان لا فاكولتي المحمديه ريشيرش اوبيراسيونيل. دونك لا بارتي ديال اوردونونسمون دي بروجي لي غراف. الوغ بالنسبه للسؤال الاول déterminer les graphes d'ordonnancement IPM associés à ce projet en déduire le chemin critique. Donc premièrement حددنا لي نيفو ديجا في الفيديو الاول شفنا كيفاش كنحددوا لي نيفو اللي عندنا. دونك عندنا نورمالمون 5 ديال لي نيفو في هذا الكراف هذا. الوغ النيفو الاول فيه دو طاش اللي هما ا سي. هاد لي طاش هادو اللي ما عندهم حتى شي انتيريور ديالهم دونك يمكننا نبداو بهم البروجي. النيفو 2 فيه دو طاش او جي. Niveau 3 B, niveau 3 D, H, J, K, niveau 5 F, I, M. Alors niveau 5 fait F, I, M, chez F, I. Donc غادي نزيدو لا طاش M حيت هي داخله معاهم في نيفو 5. وممكن اننا نديرو طاش في الاخر نسميوها نورمالمون فان دو بروجي. وممكن اننا ما نديروهاش ناخذ طاش من داك لي 3 طاش الاخرين وتكون هي الفان دو بروجي. كيكون شونجمون غير في لي دات دو فان بلو تار او فان او بلو تو. دونك بالنسبه لهاد الكراف ام بي ال كل طاش من هاد لي طاش اللي عندنا هنا غادي نعطيوها سيركل. داكور ام بي ام كل طاش عندها سيركل ديالها. الوغ الا كنا في نيفو 1 عندنا جوج ديال لي طاش الوغ ناخذوا طاش ا عندنا طاش ا وطاش سي. طاش ا اللي لا ديوري ديالها سيلون لينونسي 30 يوم 30 جور. طاش سي لا ديوري ديالها 100 جور. طاش او و جي في النيفو 2. اذا ناخذ هذه طاش او وهذه طاش جي. دونك او ميم نيفو يمكننا نشونجيو. يمكننا جي نديروها هنا و نديروها هنا سيلون الغراف ديالنا باش ما يكونش عندنا لانترسيكسيون ديال لي فليش. بالنسبه لنيفو 3 عندنا طاش دونك بالنسبه ل او لا ديوري ديالها 50 يوم دونك 50 جور. وبالنسبه لغران جي 20 جور. لا طاش بي la durée ديالها 40 jours donc B 40 jours. la tâche D donc هنا DHJK غادي كل وحده غادي نعطيوها la durée ديالها donc DHJK. ندير D هنا HJK مثلا DHJK. Alors, K, la durée d'ILA est 15 jours. J, 20 jours. H, alors J, 20 jours. H, 20 jours. Et D, 25 jours. بالنسبة للنيفو الآخر عندنا فيه لي طاش F, I, M. Alors F عندها دونك ممكن نديرو اف هنا 10 جور و اي 5 جور اي 5 جور و ام 10 جور ام 10 جور. الوغ هنا دابا حطينا لي طاش ديالنا. دونك لي طاش هما هادو كل طاش درنا لها لا ديوري ديالها. دابا بقينا نديرو ليزون اونتر لي طاش. الوغ باش نديرو ليزون اونتر لي طاش خاصنا obligatoirement نرجعو للطابلو ديال لي طاش اونتيريور immédiatement اونتيريور اللي كنا لقينا في الاول. الوغ بالنسبه لنيفو 1 قلنا هادو دي طاش اللي غادي نبداو بيهم ديريكتومون. بالنسبه لنيفو 2 الوغ عندي لا طاش او ولا طاش جي. لا طاش او شنو هي لا طاش اللي سابقاها؟ دونك كنرجع للطابلو كنلقى ان او عندها طاش اونتيريور ا يعني او ما كتبدا حتى كتسالي ا سيتادير ان ا هي اللي كتعطي او. نديرو الفليش اونفير يعني ملي غتسالي ا غادي تبدا او. جي نشوفو لونتيريور ديالها. الوغ جي عندها كوم بريسيدون immédiatement ا دونك حتى جي خارجه من ا دونك حتى هي نعطيوها فليش ا تو سامبلومون. نيفو 3 الوغ نيفو 3 عندنا بي منين جايه. الوغ بي غنشوفو لا طاش بريسيدون ديالها. الوغ بالنسبه لبي طاش بريسيدون هي جي غران جي. Alors B خارجة من غران جي دونك غادي ندير فليش غران جي. نيفو 4
Alors niveau 4 نشوفوا D اللي تحت. alors D شنو عندها في البريسيدون ديالها. donc D عندها B C tâche immédiatement antérieure B ou C. d'accord. اذا هنا B ها هي B donc غادي تمشي من عند B سابقاها B وسابقاها C. فهمتوا علاش درنا دي هنا. دونك كون درنا دي هنا يجينا مشكل اننا نجرو من السي لهنايا. دونك دو بريفيرونس ان دي تكون هي اللي تحت ولكن لو نيفو كنحافظو على لو ميم نيفو ديالنا. داكوغ. اذا دي سابقاها بي وسابقاها سي. اش عندها بي دونك اش عندها بي ديريكتومون بي. جي عندها بي حتى هي دونك غادي تجرو من بي. وكا عندها بي او. الوغ حتى هنا دونك كا غنجرو لها من او وغنجرو لها من بي. ستادير كا سابقاها بي وسابقاها او. بالنسبه للنيفو 5 دونك عندنا اف طاش اونتيريور ديالها هو سي دي جي اش. الوغ دي جي اش نورمالمون طاش immédiatement antérieure دي جي اش. الوغ هاد دي وهاد جي وها اش. دونك هادو ثلاثه ديال لي طاش ممكن اننا ها الطاش الاولى ها اش وهاد دي. الوغ ثلاثه ديال لي طاش سابقينها اف جاره من جي و اش و دي. اي طاش اونتيريور ديالها هي نورمالمون هي اش كا. دونك ها هي كا هي هادي. دونك هنا كاين واحد الانترسيكسيون ديال لي فلاش دونك الفو فير اتونسيون اش و كا. داكوغ جوج ديال لي طاش اللي هما اش و كا. بالنسبه ام حتى هي عندها دي جي اش. الوغ دي ها هي و اش و جي. سي بون. دونك دابا بقى لينا هاد لي 3 طاش اللي بقاو او بيان 4 طاش اللي ما بقاش عندها طاش تبعها. دونك اوتوماتيكمون كنديروا لها ليزون مع الفان دو بروجي. سيبوزون ان الفان دو بروجي هادي اللي عندنا هنا ممكن اننا نديروه هنا باش تجي له حتى كا. فوالا هادي نسميوها فان دو بروجي. غنجرو لها كا. علاش كا؟ دونك كا ديجا عندها اي. دونك غنجرو لها اف و اي و ام اللي بقاو ما عندهمش سويفون ديالهم. هذا نورمالمون سي ليزون اللي كاين اونتر لي طاش. دونك من بعد ما حددنا لي ليزون اللي كاينين اونتر لي طاش دابا غادي نبداو نقادو لي دات. الوغ لي دات باش نقدروا نعرفوا هذا البروجي هذا شحال غادي ياخذ لينا شحال غادي ياخذ ديال الوقت. يعني من الاول ديال البروجي حتى لفان البروجي شحال غادي ياخذ لينا من جوغ. دونك نورمالمون هنا سولون يعني لا ميثود اللي كنخدموا بها في الفاكولتي محمديه. دونك نورمالمون كناخذوا 4 كيعطيونا 4 ديال لي دات. الوغ دات ا دونك هذا 4 ديال لي دات و ا مثلا الا خدينا ا بي سي دي. دونك كاين date de début au plus tôt, date de début au plus tard, date de fin au plus tôt ou date de fin au plus tard. Alors نبداو بلا دات الاول اللي هو date de début au plus tôt. فوقاش تقدر تبدا لا طاش ا. الوغ لا طاش ا ولا طاش سي هادو بجوج يمكن لهم يبداو في لو جور زيرو باسكو ما عندهم حتى شي حاجه سابقاهم، ما عندهمش شي طاش سابقاهم. دونك يقدروا يبداو ايميدياتمون في لو جور زيرو. دونك هادي لا طاش ا ولا طاش سي اللي هما في النيفو 1 يقدروا يبداو في لو جور زيرو. الوغ لي طاش اللي في النيفو جوج، لي طاش اللي في النيفو جوج عندي او وعندي جي. الوغ او قلنا ان او كتبدا جاره من ا ستادير ان او ما كتبدا حتى تسالي ا ديجا عندها 30 جور. يعني هاد لاطاش هادي كنخدموا فيها 30 جور عاد كتسالي. اذا او ما يمكن لها تبدا حتى لو جور شحال لو جور 30. والجي ميم شوز لان جي حتى هي جايه من ا. دونك الجي ما يمكن لها تبدا حتى تسالي اللي عندها 30 جور. دونك جي لا دات دو ديبي او بلوتو ديالها هو 30.
ندوزو niveau 3. Alors niveau 3 فيه غير B. Alors B جرى من G, من grand G. grand G ديجا بدات في لو جور 30 وعندها هي في لا ديوري ديالها 20 يوم. إذا grand G غادي تبدا في لو جور 30 وزيد عليها 20 يوم ديالها هي 50. دونك 30 زائد 20 هي 50. إذا لاطاش بي غادي تبدا ما يمكن لها تبدا حتى تسالي جي يعني حتى لو جور 50 عاد تقدر تبدا لاطاش بي. ندوزو النيفو 4. النيفو 4 ناخدو باغ اكزومبل ناخدو كا. الوغ كا يمكن لها تبدا حتى تسالي بي وتسالي او يعني بي او بجوج بيهم. دونك هنا خاصني نشوف فاش كيكونوا عندي جوج دونك اوتوماتيكمون خاصني نشوف فوقاش غتسالي لاطاش الكبيره. الوغ هنا 30 زائد 50 عطاتني 80 وهنا 50 زائد 40 عطاتني 90. الوغ لاطاش الاخرى ما غتسالي حتى 90 يوم. اذا غناخذ الكبيره اللي هي 90. اذا كا غتبدا في لو جور 90 يعني خدينا الكبيره اوتوماتيكمون باش يكونوا هادو بجوج سالاو هاد ليطاش بجوج سالاو. لاطاش الجي عندها غير بي اذا 50 زائد 40 90. لاطاش اش حتى هي عندها غير بي اذا 40 زائد 50 90. لاطاش دي ميم شوز دونك لاطاش دي عندها بي جايه من بي وجايه من سي. بي قلنا 50 زائد 40 90 ولكن سي راه 0 زائد 100 لان لا ديوري ديالها 100 دونك 100 هي كبر من 90. اذا اوتوماتيكمون غادي نقول ان دي غتبدا حتى لو جور 100. فوالا. اذا ندوزو للنيفو اللي موراه نشوفو لي دات دو ديبي بلوتو. الوغ اف جايه من الوغ الا لاحظتو اف عندها ثلاثه ديال لي فلاش. اف جايه من جي وجايه من اش وجايه من بي. الوغ الا حسبنا جي عندها 90 زائد 20 110. هنا 90 زائد 20 110 وهنا 100 زائد 25 125. اذا شكون الكبيره هي 125. اذا لاطاش غتبدا في لو جور 125. اي بالنسبه لاي عندها جوج عندها كا وعندها اش. الوغ كا 90 زائد 15 105 وهنايا 90 زائد 20 110. شكون اللي كبر دونك اوتوماتيكمون 90 زائد 20 اللي هي 110. ام عندها حتى هي 13 عندها 90 زائد 20 ولا 90 زائد 20 ولا 100 زائد 25 دونك 125. دابا ندوزو للفان دو بروجي. الوغ فان دو بروجي عندي اف 125 زائد 10 هي 135. 110 زائد 5 هي 115. 125 زائد 10 هي 135. الوغ اكبر عدد هو 135. اذا لا ديوري دو بروجي هي 135 يوم اوتوماتيكمون. داكوغ لا ديوري دو بروجي هي 135 يوم. اذا دابا عرفنا لي دات دو ديبي او بلوتو ديال شاك طاش. الوغ هنا دابا غنجيو راجعين يعني راجعين من الفان دو بروجي ديبي دو بروجي باش نعرف لا دات دو ديبي او بلو tard. La date de début au plus tôt ou la date de début au plus tard. Alors, la date de début au plus tard ديال chaque tâche غادي نديرهم انا هنا يعني في هنايا. دونك la date de début au plus tôt هذا au plus tôt début وهذا au plus tard جوجهم début وهادو غادي نديرهم fin au plus tôt وهذا au plus tard. Alors 135 فان دو بروجي 135 ناقص 10 هي 125. الوغ لا دات دو ديبي او بلو طار هي 125 هنا. الوغ 135 ناقص 5 هي 130. 135 ناقص 10 هي 125. بون اذا ندوزو لهاد النيفو دابا راجعين ندوزو لهاد النيفو 4. Alors, niveau 4, 125 donc K منين جاية عندها I هي اللي جاية منها وحدة هاي دونك 130 ناقص 15. 130 ناقص 15 14 وحدة اللي هي 130 ناقص 15 دونك هي 115. جي عندها جوج
عندها اف وعندها ان. الوغ اف هي 125 ناقص 20 ولا 125 ناقص 20. دونك ميم شوز، ما كاينش ديفيرونس. هنا الا كانت وحده اكبر من وحده كناخذوا الصغيره بالعكس. الوغ 125 ناقص 20 هي 105. اش حتى هي جايه من اف و اي و ام، يعني اما 125 ناقص 20 ولا 130 ناقص 20 ولا 125 ناقص 20. الوغ الصغيره هي 125 ناقص 20 هي 105. دي حتى هي عندها جوج، عندها اما 125 ناقص 25 ولا 125 ناقص 25. دونك ميم شوز هي 100. سي بون. الوغ بي عندها 4، يا اما 115 ناقص 40 ولا 105 ناقص 40 ولا 105 ناقص 40 ولا 100 ناقص 40. الوغ الصغيره فيهم هي 100 ناقص 40 اللي هي 60. او جايه من كا، اذا 115 ناقص 50. الوغ 115 ناقص 50 هي جو كخوا 65. 65 100 ناقص 50 50 16 65. داكوغ. والجي جايه من بي، اذا 60 ناقص 20 هي 40. والسي عندها طاش وحده جايه من دي، 100 ناقص 100 0. هنا ا يا اما 65 ناقص 30 ولا 40 ناقص 30. الوغ 40 ناقص 30 هي 10. 40 ناقص 30 هي الصغيره هي 10. اذا هادو اللي جبت دابا دات دو ديبي او بلو تار ديال شاك طاش. اذا طاش ا هنا الا خديت طاش ا يمكن لها تبدا في لو جور 0 ويمكننا نأجلوها 10 ايام كاع. دونك يمكن لها تبدا في لو جور 10 سون امباكتي فان دو بروجي، يعني تقدر تبدا حتى النهار العاشر وتبقى لا ديوري دو بروجي هي 135 يوم. دونك هذا كيتسمى مارج اللي غادي نشوفوه اون ديتاي. لي مارج كاملين مارج توتال مارج ليبر. اذا لا دات ا يمكن لها تبدا في لو جور 0 يمكن لها تبدا حتى لو جور 10. دونك هذا فلوتمون في لاطاش ا. لاطاش سي لا، لاطاش سي تبدا في لو جور 0 في لي دو كا. داكوغ. اذا بقى ليا دابا ندير فان. الوغ بالنسبه لا دات دو فان او بليتو او بلو تار سي تري سامبل. غادي ناخذ غير هاد لي دات دو ديبي او بليتو ونزيدو عليهم لا ديوغي. الوغ هنا 0 زائد 30 هي 30، هنا 10 زائد 30 هي 40، 0 زائد 100 هي 100، 0 زائد 100 هي 100، 30 زائد 50 هي 80، 65 زائد 50 هي 105، 30 زائد 20 هي 50، 20 زائد 40 هي 60، 50 زائد 40 90، 60 زائد 40 100، 90 زائد 15 هي 105، 15 زائد 115 هي 130. الوغ 90 زائد 20 هي 110، 105 زائد 20 هي 125، 90 زائد 20 110، 105 زائد 20 هي 125، 100 زائد 25 هي 125 وهنا 125، 125 زائد 10 هي 135، 135، 110 زائد 5 هي 115، 130 زائد 5 هي 135، 125 زائد 10 هي 135، 135. إذا هنا لا دات دو فان او بلوتو هو 80، لا دات دو فان او بلو طار هو 105 بالنسبة لاطاش او باغ اكزومبل. إذا هنا كل طاش جبت ليها 4 ديال لي دات. لا دات دو ديبي او بلوتو، لا دات دو ديبي او بلو طار، لا دات دو فان او بلوتو، لا دات دو فان او بلو طار. ممكن انني ندير هنا لا دات دو ديبي او بلوتو وهنا لا دات دو ديبي او بلو طار، هنا دات دو فان او بلوتو هنا دات دو فان او بلو طار. سا شونج ريان. دونك كيتبدل غير الموقع ديال لاطاش، مي ليسونسييل هو انكم يكونوا نومي. هذا دات دو ديبي او بلوتو، هذا دات دو ديبي او بلو طار، دات دو فان او بلوتو، دات دو فان او بلو طار. اذا هذا بالنسبه للغراف
ام بي ام، الجراف ام بي ام بلي دات ديال لي طاش ديالو. شنو بقى لينا؟ بيان سور بقى لينا اننا نحددوا الشومان كريتيك. الوغ الشومان كريتيك الا لاحظنا قلنا انه بالنسبه لاطاش ا، بالنسبه لاطاش ا تقدر تبدا في لو جور 0، تقدر تبدا حتى لو جور 10، ما عندناش مشكل، كاين فلوطمون ما غاديش تامباكتي الفان بروجي. اذا هذه كنقولوا ان لاطاش ا عندها فلوطمون يمكننا ناجلوها شي شويه. الوغ كو لاطاش سي الا لاحظتوا لاطاش سي دات دو ديبي او بلوطو هو 0، دات دو ديبي او بلوطار هو 0، سيتادير انني ما يمكنليش ناجلها حتى شي نهار. يعني الا درت لاطاش سي مثلا بدات في لو جور 1 اوتوماتيكمون غادي يكون فان بروجي 136. اذا هذه كتسمى لاطاش اللي ما كيكونش عندها فلوطمون لا في لا دات دو ديبي لا في لا دات دو فان، كتسمى طاش كريتيك. اذا الا جينا نشوفوا في هذا الجراف هذا لي طاش كريتيك، عندي هاد لاطاش هذه طاش كريتيك. عندي هنا 30 65 دونك كاين فلوطمون، هنا 30 40 كاين فلوطمون، 50 60 كاين فلوطمون، 90 115 ممكن كاين فلوطمون، 90 105 90 105 100 100 125 125. اذا هنا ما كاينش فلوطمون، ستادير لاطاش لا دات دو ديبي هو لا دات دو ديبي بلوطو هو لا دات دو ديبي بلوطار، لا دات دو فان بلوطو هو لا دات دو فان بلوطار. هنا بالنسبه لهذا النيفو عندنا 125 125 135 135. اذا هذه طاش كريتيك حتى هي ما فيهاش فلوطمون. هنا 110 130 كاين فلوطمون، هنا 125 125 حتى هذه طاش كريتيك. اذا هنا يمكننا نقولوا ان لي طاش سي و دي و اف و ام سو سون دي طاش اللي هما كريتيك، ما يمكنليش نشونجي في لي دات ديالهم، لان الا شونجيت في لي دات ديالهم سافا امباكتي الفان دو بروجي. اذا من هاد لي طاش كريتيك يمكن لي نعرف الشومان كريتيك. الشومان كريتيك هو لو شومان اللي غادي من الديبي دو بروجي حتى الفان دو بروجي غير لي طاش كريتيك. الوغ عندي سي دي اف ولا سي دي ام، عندي دو شومان هنايا. كاين الشومان كريتيك هو سي دي اف ou bien C, D, M. هما شومان كريتيك. الوغ نفس الجراف غادي نعاودوه بيان سور بلا ميثود الثانيه، سي لا ميثود بيرت، وغادي نشوفوا لي مارج كاملين، مارج توتال مارج ليفر ديال شاك طاش من هاد لي طاش اللي عندنا دابا. كنتمنى انه يكون واضح.